سيداتي أنسات سادتي، أسعد الله أوقاتكم، أهلا ومرحبا بكم. أبو حميد معكم اليوم حلقة عن فيتامين بي 12. هذا الفيتامين المهم جدا، يعتبر برضه قابل للإذابة بالماء من مجموعة البي فيتامينه، وهو يعتبر الفيتامين الوحيد القابل للإذابة في الماء والذي يخزن بالجسم. احنا حكينا إنه كل فيتامين يذوب في الماء صعب يتخزن بالجسم. البي 12 لا والله، يخزن ولسنوات طويلة الحقيقة. باختصار، ما هو البي 12؟ البي 12 عبارة عن حقيقة مجموعة يسمى الكوبيلامين. هو عبارة الحقيقة عن مجموعة مركبات، مش مركب كيميائي واحد اسمه الكوبيلامينة، لكن بتلعب كلها في داخل جسمنا نفس الدور البيولوجي. تمام؟ هذا الفيتامين طبعا يكون فعال أو يفعل في خلايا الأغشية المخاطية بالأمعاء. لذلك وجوده مرتبط ببروتين، وجود بروتين مهم جدا اسمه الانتريسك فاكتور، المعامل الداخلي. طبعا هذا يصنع برضه في الأغشية المخاطية بالمعدة ويسهل امتصاص هذا الفيتامين. ماشي؟ وطبعا هذا الفيتامين يخزن في الكبد. ما هي أدوار هذا الفيتامين؟ أهميته، أعراض نقصه والإفراط فيه، سنتعرف على ذلك بعد قليل. طيب، ما هي وظائفه؟ وظائفه الحقيقة 3 وظائف رئيسية. أول شيء، يعمل ويساهم في تقسيم وتمايز الخلايا في جسمنا، خاصة خلايا الدم الحمراء، حيث يقوم بمساهمة بشكل كبير جدا في صناعة كريات الدم الحمراء ونضوجها. 2، يدخل في صناعة النخاع العظمي للخلايا العصبية، لذلك مهم جدا برضو للأعصاب. 3، يدخل في كثير من التفاعلات الكيميائية المتعلقة بعمليات الأيض والاستقلاب، خاصة استقلاب البروتين والحمض النووي. أما موضوع الحاجة اليومية والنقص في هذا الفيتامين وأين يتواجد فنتعرف عليه بعد الفاصل. أما الحاجة اليومية فحسب منظمة التغذية الألمانية تقدر ب4 ميكروغرام باليوم. طبعا تختلف حسب الجنس وطبعا العمر، لكن بشكل عام كمتوسط 4 ميكروغرام باليوم. تزيد أو تختلف، أكثر شيء تحتاج المرضعات 5.5 تقريبا ميكروغرام، والحوامل 4.5، وطبعا الأطفال أقل شوي. ماشي. أين يتواجد هذا الفيتامين؟ يتواجد في الحقيقة بما أنه يخزن في الكبد، فشيء بديهي أنه يكون أكثر شيء بالمنتجات الحيوانية. تمام؟ أكثر شيء يعني موجود باللحم، الأسماك، المأكولات البحرية بشكل عام، البيض ومشتقات الحليب. مثلا كيف ممكن نغطي الحاجة اليومية 4 ميكروغرام؟ ممكن نغطيها عن طريق تناول مثلا 40 جرام أو 10 جرام، لا والله حتى كبد فقط، كبدة 10 جرام، هاي تحتوي 4 ميكروغرام. أو مثلا ممكن نتناول 40 جرام من سمك الهيرنج، أو مثلا 100 جرام سمك اللاكس البحري، أو مثلا 100 جرام برضو من جبنة الكاممبيرت، هاي جبنة فرنسية طبعا بيضة معروفة. مثلا إذا نتناول واحدة من هذول نحصل، يعني سهل إذا الواحد تناول الغذاء بشكل متوازن وكان عالي القيمة لا يصاب الحقيقة في النقص. النقص ممكن يصاب فيه أشخاص، رح نتعرف بعد الفاصل عن نقص هذا الفيتامين وأسبابه. طيب، النقطة الثالثة اللي هو النقص. الآن النقص لا يحدث حقيقة زي فيتامين بي 1، من الصعب أنه يحدث إذا كان غذائنا متوازن ومتكامل، إنما قد يحدث نتيجة بعض الأسباب. في عندنا 5 أسباب قد تكون. أول شيء، نقص في تناول هذا الفيتامين، يعني خاصة الناس الفيجيتاريش، النباتيين اللي ما بوكلوش يعني منتجات حيوانية، هذول عليهم خطر كبير جدا أنهم ينصابوا بنقص هذا الفيتامين. وطبعا عليهم يعني إما على الأقل أنهم إذا بقدروش يأكلوا لحم، على الأقل يأكلوا بيض أو مشتقات الحليب على الأقل. هو ممكن الواحد يحصل زي ما حكينا على الفيتامين بي 12 من خلال النباتات أو المنتجات النباتية، ماشي، أو الخضروات خلينا نحكي، اللي مصنعة ميكروبيليا، يعني اللي بتكون مخمرة أو مخللة زي ما احنا بنحكي. المخللات مثلا زي ما مخلل الملفوف الأبيض مثلا، هذا فيه يعني أي شيء مخلل يعني يخضع للتخمير، البكتيريا أكيد بتزيد نسبة الفيتامين بي 12 فيه، ولكن حسب دراسات هذا لا يكفي. يجب أن يتناول الإنسان، أو ممكن طريقة يعني استفادة الجسم من هذا الفيتامين لما يكون عن طريق الخضروات قد تكون مش نفسها اللي بتكون من خلال الحيوانات. فلذلك تحذير بالنسبة للفيجيتاريش لويته انهم يحاولوا يتناولوا اذا ما بدهم يقدروا ياكلوا لحم، على الاقل بيض او منتجات الحليب. ماشي، هاي اول نقطة. السبب الثاني اللي بيحدث النقص اللي هو سوء او نقص بالبروتين اللي حكينا عنه، الانترنسيك فاكتور، معامل الداخلي، لانه عدم وجود هذا او نقص هذا البروتين يجعل من امتصاص او تواجد البي 12 بالمعده قليل،
وصعب الحقيقة. 3 قد يكون هناك عندنا أسباب برضو معوية تتعلق بمثلا أمراض مزمنة بالمعدة ترتبط بالأمعاء، زي مثلا مرض موربوس كرون، أو مرض مثلا تسولياكي اللي هو الداء البطني. هاي الأمراض قد تسبب سوء امتصاص هذا الفيتامين. ممكن كذلك 3 اللي هي بعض أو 4 أمراض متعلقة بالكبد والكلى، زي القصور الكلوي أو زي أمراض الكبد المزمنة، بذلك تعيق برضه من امتصاص هذا الفيتامين. وآخر نقطة ممكن تكون بعض الأدوية زي الأوميبرازول مثلا، الدواء اللي بيستخدموه لعلاج الحرقة أو حموضة المعدة، وكذلك الدواء السكري الميتفورمين. هاي الدوايين هذول تحديدا للأسف بيعيقوا من امتصاص هذا الفيتامين. ولكن بشكل عام إذا تناول الواحد الغذاء بشكل طبيعي يعني لن يحدث النقص بهذا الفيتامين. أما أعراض نقصه فالحقيقة كثيرة، لعل أبرزها وزي ما حكينا لأنه من وظائفه بناء ونضوج الكريات الدم الحمراء، فأول عرض قد يحدث اللي هو الأنيميا، فقر الدم. 2 تساقط الشعر. 3 قد يحدث تضرر في الأغشية المخاطية للجلد. 4 ممكن يصير في عندنا ضمور للعصب البصري. ممكن 5 كذلك يصير في عندنا ضعف بالذاكرة وفقدان بالتركيز، وجع راس، حتى الشقيقة ممكن تتسبب بالشقيقة، الاكتئاب، أمراض النفسية زي الاكتئاب، وجع أو ضعف بالعضلات. ماشي الحال. هاي يعني بعض الأعراض المهمة اللي قد تحدث عن نتيجة هذا النقص. بصراحة يعني علاجه يستدعي فورا اللي عنده نقص، وأكثر شيء يعاني زي ما ذكرنا الأسباب اللي قلناها قبل شوي، وكذلك المرضعات والحوامل كذلك ممكن ينصابوا بهذا النقص. فعلاجه فورا بتغيير طبعا النظام الغذائي، خاصة في نقطة مهمة بالنسبة للمرضعات، خاصة لأنه قد يحدث في عنا بالنسبة للمواليد برضه هاي عرض مهم جدا ممكن يأثر على نمو الرضع، خاصة إذا كانت الأم المرضعة طبعا لا تأكل مثلا المنتجات الحيوانية، قد يؤثر على نمو الطفل. هاي مهم جدا. الثيرابي يعني العلاج فورا تغيير النظام الغذائي. إذا ما بوك يعني بالنسبة للفيجيتارش يحاولوا يأكلوا بيض أو منتجات مشتقات زي ما حكينا الحليب، وإذا بيقدروش فورا يتجهوا إلى المكملات. هون المكملات أصبحت ضرورة ملحة على شكل أقراص تؤخذ أو أحيانا إبر. تمام. بس وطبعا لا ينصح بأخذها إلا للضرورة القصوى. آخر نقطة اللي هي الإيبادوزيرون، طبعا الإفراط فيه، وهذا من النادر أنه يحدث زي البي 1. ليش؟ لأنه الجسم يأخذ حاجته منه والباقي يذهب مع الكلى إلى الخارج. أما قد يحدث إفراط فيه نتيجة 3 أسباب. واحد من هالأسباب ممكن يشكل إفراط فيه، زي مثلا 1 التهابات الكبد المزمنة. 2 مثلا أخذ جرعة بشكل كبير عن طريق الطبيب بواسطة حقنة. في ناس لما يصير عندهم نقص بيروح على الطبيب بأخذ عشان يرفع نسبة الفيتامين، فممكن يصير في عندنا ارتفاع مفاجئ له. و3 ممكن يحدث نتيجة ما يسمى بالبولي تسيتامية مثلا، اللي هو طبعا تكاثر، ما يسمى بتكاثر تعريفها الكريات الدم الحمراء بشكل مفاجئ ومفرط، وكذلك البيضاء. هون ممكن يحدث عندنا برضه إفراط فيه. كذلك في برضه سرطان الدم اللوكيمي مثلا ممكن يحدث برضه إفراط في هذا الفيتامين. بس هذا كان كل شيء بتعلق طبعا بفيتامين بي 12. ان شاء الله تكون الحلقه عجبتكم. نلتقي ان شاء الله مع حلقات جديده. كان معكم ابو حميد، شكرا للاصغاء والى اللقاء.